لو في شقة باسم قُصّر، القُصّر دول اللي هم الأطفال الصغيرين تحت السن القانوني. لو في شقة باسم قُصّر وحضرتك عاوز تشتريها ما ينفعش وما يصحش وما تعملش كده، لأن أي تصرف عن القُصّر لازم يكون بإذن من نيابة. أي تصرف بدون إذن نيابة فهو باطل. حد بقى قاعد بيقول أنا وقعت على عقد بيع وعاوز أرجع فيه. عقد البيع لو أنت وقعت والعقد نهائي مش هينفع ترجع فيه إلا وإذا كان فيه غلط في أي بند من بنود العقد، أو في شرط جزائي، أو في أي إخلال من الطرف المشتري. في الحالة دي أنت بتمسك الحجة دي وبتبتدي إن أنت ترفع دعوى فسخ عشان خاطر الحجة دي، أما بدون أي سبب مستحيل. اوقات كتير بتسمع عن الشريك في الجريمة، او ان انت تخاف ان انت تكون شريك في جريمة او التستر على جاني او مجرم. على فكرة لو انت تسترت على مجرم قاتل او سارق او ضارب او عامل اي مصيبة، انت كده بتكون شريك في الجريمة، ممكن تتعرض للحبس. اوعى تحط في بالك ان اعلام الوراثة هيحدد بالظبط ده يورث كذا وده يورث البيت ده وده يورث الارض دي وده يورث الدور الفلاني والكلام ده كله. اعلام الوراثة بيحدد الانصبة فقط، ده للتم، ده للربع، ده لكذا وده لكذا. اعلام الوراثة ما بيتدخلش في الراجل سايب ايه ومش سايب ايه، بيحدد لك الانصبة وانت بتروح تقسم. لو في اختلاف بين الورثة وبين بعضهم ومش متفقين بيرفعوا دعوة اسمها فرز وتجنيب، والمحكمة تتدخل وتقسم. لو حد هددك بصور او هددك بفيديو او هددك ان هو هينشر او هيفضح او هيشهر بحضرتك، لازم حضرتك تتحرك فورا على مباحث الانترنت وتقدم شكوى وتعمل محضر بالرسائل بتاع التهديد اللي وصلت لك على تليفونك، وتوريهم كل شيء بحيث ان هم يحرروك محضر ويقدروا يوصلوا للشخص ده في خلال ايام بسيطة. في كلمة دايما بتتكتب في احكام النفقات، كلمة النفاذ المعجل. يعني ايه نفاذ معجل؟ يعني الحكم بمجرد ما يتاخد يتنفذ تاني يوم، حتى لو اتعمل فيه استئناف، حتى لو اتعمل فيه كل الاستئنافات اللي في الدنيا ونقض وكل اللي انت عاوزه، طالما القاضي حكم الحكم وأمر بالنفاذ المعجل فالحكم بيتنفذ فورا. ترتيب الحضانة في القانون للأطفال بكل الأم، ثم أم الأم، ثم أم الأب، ثم الخالات، ثم العمات. الأب ده في الآخر، تمام؟ بس عشان نكون متفقين، في الحالات اللي الاب بلبس الام مصيبه وبلبسها مش عارف بيعمل لها قضيه ايه وقضيه ايه والحاجات الحوارات والظلم والافتراء، الحاجات اللي بتحصل دي كلها، برضو ما بياخدش الحضانه من ام الام. يعني الحضانه لو نزلت من على الام وخلاص، ما الام ما استحقش الحضانه، بتروح لامها اللي هي الجده لام. فانت تقلها في اللي كانت زوجتك واللي هي المفروض ام عيالك.